بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. تحياتنا الشيخ مراد، شيخنا مراد بن الشيخ مراد. الرياضة هذه إن شاء الله بإذن الله رانا ندوروا فيها هنا في حمادية، بإذن الله توصل بعيد، والله يعلمنا ويعلم الناس اللي باغية تتعلم. والرياضة هذه راه فن قتالي والدفاع عن النفس. تحية الجزائر، تحية حمادية. ورانا راح نلعبوا في الوجبة هذه 20، فيها 20 ضربة. رجعنا الشيخ مراد ابراهيمي، راح نلعب ويا لو محمد الامين نبي هواري. محمد الامين، السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. بسم الله.